شوفوا نيفي كيفاش راهو يبري، ماني دايرة nettoyage de peau ما والو. وهاد الخطرة كي دخلت la foire تلاقيتكم في ارض الواقع، تلاقيت بزاف والله غير كامل كانوا يسقسيوني على وجهي. هاد ال produit كي عاودت reprenitو toner تاع ال vitamine C، وكان ما كانشو في الاسواق، هذا من عنده reprenez لقيتو صافي واحد 15 jours ولا رائع خرافي. surtout bon نغسل ومن بعد نمسح به باش ندير la crème hydratante تاعي، وكي نكون راح ندير الماكياج ندير la crème hydratante، يمد لي واحد الميك اب يخرج glowy. شوف الصورة تتكلم عن نفسها اختي نميرة، ما تقولكمش حاجات غريبة. سعره في متناول الجميع طبعا، هذا المعروف في ماركة نيال، la qualité والجودة سيداتي وسادتي. دوكا je sais pas اذا نوري لكم خطوات الميك اب تاعي ولا نوري لكم وانا.